Fuck، شحال معقد هاد خونا. تأثير ال mindset اللي يعني الا ما كانش عندك ال mindset right، يو كان نوت دو anything in your life كيف ما غتبغي. وان 90% ديال التاثير اللي كديرو في حياتك واللي كتبغي توصل ليه، ال results اللي كتبغي توصل ليهم، الجذر ديالهم هما ال mindset ديالك. ال mindset اللي هي كنقول حنا العقليه كتكون واحد الامور اللي الا عرفتيهم تقدر تخدم عليهم من بعد، على حساب كل حاجة انت ما عندكش، ما واصلش فيها، ولا باغي توصل فيها، ولا باغي développer فيها، اللي هي شنو؟ افكارك، قناعاتك، الايمان ديالك. Okay، هاد افكارك وقناعاتك كيخلي كتخدم عليهم مزيان وكتحطهم على حسب l'objectif اللي بغيتي. يعني كتاخذ واحد النوعية الافكار، كتاخذهم، كتولي كتفكر فيهم، كتقتنع بواحد النوعية القناعات، كتامن بهم، كتوصل لواحد الحاجة اللي كنقولوا ليها ال being ديالك ولا الحالة ديالك كتولي equal دوك الافكار. يعني ما كتبقاش تحاول دير حتى l'effort باش تفكر دوك الافكار ولا تحاول تاخذ دوك القناعات، صافي كتشكلهم انت بحد ذاتك. اللحظة اللي كتشكل هذوك الافكار ودوك القناعات، automatiquement كيخلقوا عندك واحد النوعية ديال السلوكيات، وهذوك النوعية ديال السلوكيات هما اللي كيعطوك واحد النوعية ديال ال results.